ما نكذبش عليك، هي جات هكا، هي جاية comme ça. انا كيما نقولوا كل ما نجوز عندكم ضيف هكذايا تجوز حاجة كيما نقولوا حاجة شيقة، tout simplement، normal يكون حوار شيق وحوار مليح. Premièrement، حاجة اللي نحب نقولها، سمحوا لي اني لابس نظارات، ماشي كيما نقولوا un manque de respect ليكم ولا للمشاهد. عندي تخشه صغيرة في عيني، على بها راني لابس نواظر. سما باش اسمع، هذه برك حب باش نقولها، c'est tout. Premièrement، قبل ما تكون رئيس ولا تكون وزير ولا تكون عامل ولا تكون طبيب ولا تكون وش تكون، كاع اسم المناصب اللي الانسان يخدمها اللي يكون فيهم، قبل ما تكون هاد الحاجة لازم تكون انسان. ورانا شفنا الناس مساكن، des bébés ربي يرحمهم، شلان مقطعين، شفنا مباني طايحين، ناس عزل مساكن يطيحوا عليهم des missiles. يرحم بابك، سؤال يبقى مطروح، هل الانسان يغمض عينه على des crimes crapuleux كيما هادو؟ رئيس جمهورية دار geste مليح بزاف كيما نقولوا رجله، وهاد الرجله هادي رايحة شعبا ودولة نفس الاتجاه، يخمو هكذا. اما راك تقول لي الجاره كي حنايا دينا موقف وما زعما راهم يشوشوا علينا، ما بين قوسين اذا باش نعطيك تعبير مجازي، هاد الناس الجيران راهم يشوشوا هم عبارة عن نطفة غير شرعية لهادوك الناس. Eh ben النطفة غير شرعية تشوش. معلوم، الله غالب، هادي سلالة، donc ناس يامن. شوف عباك، الانسان كي شوف اي شعوب ولا ناس عباك ال passé تاعهم، ال passé مجمع اللي عنده passé هو اللي يمشي ال futur تاعو كيفاش جاي. الناس هادو ال passé تاعهم كانوا يشوفوا انسان في القمر ويعبدوه ويحبوه ويقول لك انا شفناه ويعيطوا ويهللوا. السلالة تاعهم après تخرج تامن بالغوله، اللي هي الغولة بكل ما هو جزائري ولا امن جزائري يتخيلوه في انسان normal. تكون cordonnier يتقمصوك انك مخابرات ولا امن، تكون واش تكون يتخيلوك هكا. الله غالب، même الا تعطي لهم المعاونه هما يكونوا عباك هما معروفين، يكونوا زي يكونوا عادي، après غير يروحوا هذه ما بدون نقاش، هما يروحوا يجوهم الرواحن ديالهم هذوك، هاك تعرف الجهاز تاعهم، يديروا لهم lavage de cerveau، يديروا لهم ويديروا لهم ويقول لهم لازم تقولوا هكا. هما عايشين عباك حياة ديكتاتوريه باش نتفاهموا، راك فاهم كيف؟ يعني نقدروا نقولوا عليهم ساكن يا حليم normal. يا كيما يقول لك المثل، يا جبل ما يهزك ريح. قال لك من جميع الشجرة المعمره يكثر عليها العصا. سقسيك الدجاجة اللي حياتها كاع وهي تقاقي غير تقاقي، كي تشوف نسر جاز عليها ويطير تشوفها comme un crime. هذا النسر شغل داير un crime كي راهو يحلق في السماء، parce que هي دجاجه تقاقي وتخلقت باش تقاقي، يبقى خليهم يقاقوا واللي يقاقي باش يحرام. عمي تبون، واش غير عمي تبون؟ وعمك الوالي وراه، وعمك الشاف دايرة وراه، وعمك ال maire وراه، وعمك المسؤول المحلي وراه. سما دوكا يوجعوا راسي عمي تبون عمي تبون عمي تبون، parce que شافوها في عمي تبون وما شافوهاش في الوالي، والوالي عليك محطوط. ولا كي تزعف ولا les carnavals هذوك 1000 كاميرا محطوطة موراك وانت تتمشى هكذا تتعنطر، نحي كسر، تكسر سهل، التكسار سهل، نقدر انا واحد نهدم لك 100 حاجة. Mais السؤال يبقى مطروح، نديرو la différence ما بين واش كسرتو كامل، كسرتو ديور، كسرتو des villas. السؤال يبقى مطروح، واش بنيتو؟ تكسر على بالنا كسرتو، واش بنيتو؟ مصنع، وزين، حاجة اللي تستفاد فيها صحاب الزواوله، الناس المساكين، واش بنيتو؟ واش بنيتو؟ لمن يعيطوا؟ ماشي سيد الوالي. انا اللي نروح ليه ندير معاه روبورتاج، ما يقوليش نقول سيد الوالي، مش شغل، parce que على بالو بلي الوالي غير موجود، خارج مجال التغطية. الوالي وقتاش ينوض؟ ينوض باش كسر marché، كسر. علاش نشوفوا الوالي عبارة عن بيلدوزور يضرب برك؟ على ما نشوفوش الوالي عبارة عن منقذ، حاجة espoir. Non. دوكا l'espoir راح ت renvoi d'appel ولا عمي تبون، ماشي عمي الوالي، ما يقولكش عمي ال maire، لا c'est ça. هنا شوف وين الناس راهي دير، وين تتمشى، وشوف وين ماهيش تتمشى. وهذه حقيقة مرة خاوتي. انا راني في ال domaine، في الزنقه، وراني filmer، و des fois يصراو لي مشاكل مع الولاد هادوما، mais انا ما نحيش. انا واش نصور ما نحيش، انا ما نحيش من الاخر، هذه هي. اما المضايقات حتى انا نضايق، الضايق نضايق من الاخر، ضايقني نضايق، انا تاني نضايق ونضايقوا كاع. سيد حاب يدير des choses، mais حباك وحدك ما دير والو خو، لازم لك un staff. حبيت نسقسيك دوكا، كريستيانو نحطوه يلعب في ال terrain، كريستيانو باين يطير من المقلع، تعطيلو الاخرين les joueurs اللي معاه ما يعرفش même pas ي jongler بال ballon، واش راح يدير كريستيانو وحده؟ هاي marquer لك 4 buts كريستيانو كذا، كريستيانو يعيا من الجريان هكاك. c'est ça ال président هكذا، président كل يوم يخرج، كي يخرج يهضر على امورات اللي ابي كاميراهم، ابي يعرفهم والشعب على بالهم بهم. دوكا سؤال مطروح، الولات وراكم، الولات وراكم. نهضروا على التنميه، الوالي قال له ايه اخدم ما تدخلش الحبس سي محمد، اخدم signer صح. الوالي عنده autorisation باش يهدم، زعما نقولوا حاجة صح، ديور عندهم قرن وزماره من اللي تبناو les villas وكذا، ما شافوهمش كي كانوا يتبناو، راك فاهم؟ وعندهم عوام من اللي الديور دخلوا بولادهم وبناسهم، صح زعما نقولوا طريقه غير قانونية ولا كي كانت تبنى، كي بدا يطلع الساس على ما تجيش ليه، على حتى وين راهو في الدفا مع ولادو تجي تكسر له mais ça va pas راسك. ورانا الوالي هنا سهلة هكا يكسر. كاين واحد والي يعجبني، عباليش كاع تقول لي وقيله تاع تيارت، ما نقولكش تاع تيارت، تاع تيارت والي سياسي، هذاك politicien حطو à côté. نعطيك والي واحد اخر، تحب نعطي لك الحار سعيدة تمي سني، ايه راك قانوني، طاك حاب طاك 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 سنيلو تم اضرب في الحين. سعيداوي الصدمات في الليل تسعة. وكاين والي اللي عبارة عن والي حتى تجيه la retraite وراه والي طابت حرقت normal. وكاين والي اللي يسعى، وكاين والي اللي يتمشى incognito، وكاين سوبر والي. Alors là les super والي، سوبر والي شايف انا بابا انا يكرهوني، ما يحبونيش، ما يحبوش مستر ابي المراسلين تاع الولاية. علاه ما يحبوش مستر ابي؟ لانهم تماك خدامين في الولاية هذيك، mais بصح يبعثوا لنا لازم حنا واش كاين في الولاية تماك. par exemple نقص التشغيل، المستشفيات ما كاش، مشاكل مشاكل مشاكل. ما يبعدش. علاه ما يبعدش؟ parce que ب sandwich يسكت، ساندويتش يسكت complet complet complet، sandwich يسكت. ونقولها لكم ونتحداكم نعرفكم بالواحد. ولا يعيط له الوالي ايه واش قاعد دير؟ انا بالك اكتب tout va bien، يبان لهنا الجزائر تلحق لنا tout va bien والمعلومه ما توصلش. mais كي يشوفوا مستر ابي رايح على بالو بلي انا راح نهضر، واش راح نشوف؟ eh ben واش يصرى؟ يجيبوا لي الدولة تاع سيدي ربي كاع نلقاها تما، mais ولكن الدولة من الشرطة ولا l'IRG ولا كذا عندهم ال réflexe، على بالهم واش جيت ندير. ابي ordre mission، هاي ليك l'ordre mission، ابي ربي يعاونك. وابي كي يقول لك ربي يعاونك راح نصور ونوري واش كاين. après الزجاج يتكسر، يعرفوا انه واش كانوا يبعثوا كذب، بلاصة هذه مخصوصة كذا ومخصوصه كذا ومخصوصه كذا ومخصوصه كذا، وصورها ابي. voilà على ما يحبوش ابي. واسمو affaire، واسمو affaire. des fois نخدموا مع des publireportages، الانسان ما يكذبش. كاين des pubs reportage، نتوما تخدموا des pubs reportage، كاع الناس تخدم des pubs reportage. كيما نقولوا نتايا عندك مصنع كبير، عندك حاجة تحب توريها ودير لها reportage و publicité، هذيك انسان يربح دراهم bien. هذيك c'est rare وين تطيح، هذيك كاع كي تطيح خدمه. اما الاخرين تربح les plaintes، تربح الدواس، تربح la bagarre. واش affaire مع واحد مسكين عايش تحت الصفر؟ واش affaire؟ الا درت affaire oui درت تجارة مع ربي، واللي دار تجارة مع ربي والله ما يخسر، كون على يقين. مجمع كيما نقولوا مجمع اللي ماهوش يجوز incognito، نعيطوا له يجوز معنا في التحقيق، نبوزيو له des questions، واللي ما يجيش نحكموا عليه غيابي. صعيب شي. alors غير اروح خير من اللي نقبضوا عليك غيابي، parce que غيابي ما عندكش حق الرد. حنا نجو ليك، حنا نقيموك، حنا نقولوا لك ارواح، عندك حق الرد، تكلم، نبوزيو لك quelques questions تهدر normal. اللي ما عنده كرشو التبن ما يخاف من النار. اذا كان عندك كرشك فيها التبن ما تجيش، واذا كنت انتيك à l'aise وتقابل مرحبا. صاحبي لحقنا الوقت صعيب بزاف، قسما لكم بالله، وين انا نشوفو chaque حومه des jeunes صغار مساكن يموتوا overdose. overdose هادي يخلط دواء مع دواء مع دواء مع دواء مع دواء، après يسخن ويدير في العرق وما على بالوش وين جاي العرق، يخبط في العرق تاع القلب ولا savoir وين، boum c'est bon. القلب بومبا اخويا، القلب عبارة عن بومبا شحال يحمل، فاهم؟ ما كاينش توعيه، كاش ما والو والو والو. الامن، شرطه، دارك، كاع كيما راهم امن مشترك، شحال عيا يحكم، شحال عيا يدي الحبس. والتوعية وين راهي؟ تدي الحبس ساهل، même capable تحكم واحد يسطل ستايلي برك تاع راسو كيما نقولوا، حكموه داوه الحبس، واش حيتعلم داخل الحبس؟ يشوف monde واحد اخر. après بالك تجي عدوى يولي يدخل علم الاجرام، ولا تكون عنده ça dépend un choc، à savoir وين يديه le choc هذا، parce que عباك après كي يروح في l'état تاع le choc، من بعد كي يدخل في ال psychique، cas psychique شوية صعيب الشيء، mais on peut éviter ça، peut éviter tout ça بالتوعية. انا درت مع الشيخ بابا، الشيخ بابا عنده centre واحد في بوشاوي، mais انايا même بابا قلت له انا ما تحلوش في الولايات، قلت له كلش مختصر على الجزائر، كل الساس على الولايات الاخرين وشنو ما عندهمش ناس راهم ساكن عندهم مشاكل. غلبني واش قال لي؟ قال لي ما عنديش انا la force باش ندير هكذايا. السؤال يبقى مطروح، وراهم وزارة التضامن، وراهي وزارة الشباب والرياضة، وزارة الشباب والرياضة صح شباب، mais دوكا انا نشوفوا لا هكا خلقونا وزارة البالون، وزارة البالون يهضروا غير foot غير بالون غير بالون غير كدا، parce que عباك مشاكلهم كبار و c'est délicat. وباش دير autopsie تاع مشاكل الشباب، c'est quoi ال problème le déclic وين راه؟ عباك وين تسمعها؟ داخل السطاد. ادخل داخل السطاد، اسمع واش يغني، اسمعهم واش يقول، تماك دير l'autopsie تاعك وتعرف المشكل وين راه. هذه حقيقة مرة. عباك كيفاش هي تبدا؟ يكونوا des couples قبل ما يتزوجوا، تاع سمع تاع بكري ماليك ومالينا، هضروا من الثمانينات وقبل، الزواج تاعهم ناجح وتبارك الله، تلقى الام تصبر راجلها، même الى راجلها شيخ تصبر له وكذا، ما كاش تواس، ما كاش طيح قدر، parce que مربينا على الحرمة. دوكا خلاص، دوكا تكسر le tabou هذاك، خلاص ما بقاش. دوكا تلقاهم يعلم لها couple كيفو كيف كيف، يعمرو كيف كيف، après هاد ال couple هذا بعاك يتزوجوا، مازال هريمه في العادة القديمة. c'est ال problème. كاين فئة صغيرة، ماشي كاملة باش نفهموا، فئة صغيرة اللي هكا ونلقاوها، ما نكذبوش على روحتنا. الاحصائيات اللي انا نشوفوا فيهم النساء راهم يعمروا كثر من الرجال، النساء كاين نساء راهم يضربوا ليريكا كثر من الرجال، parce que اللي اكثر عرضه les problèmes كيما نقولوا sentimental وكذا كذا هما النساء. déjà المراة ضعيفة، هي جاية ضعيفة، تحب ولا تكره، الله عز وجل قالها، الا نكذبوا واش قال الله عز وجل ما لهنا نسكت. المراة ضعيفة لا حول ولا قوة لها، Elle est sensible. ما تلقاش ال réconfort هذاك من عيالها، من باباها، من يماها، من راجلها. طب تلقى صديقة السوء ترمي لها حبه، تقول لها ايه راكي ما كيش مليحه، هاكي السعاده، هاكي الضربي. المراة تضرب هذيك الحبه، المراة تولي تطير، ذهبت ولم تعد، تولي مدمنه. قضية انسان يجر عليك، هي تبدا انسان يجر عدوى، c'est ça vraiment. الانسان يخاف، دوك يخاف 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 على ولادو. لازم faut pas تخنق ولادك ولا، mais il faut تعرف وين ولادك يدوروا، لازم تتبعهم، تعرف صحابهم شكون. ماشي اتزوج زيد واطلق برا، parce que تطلق برا الزنقة هذاك واش تحب انت؟ تعيا، الاب يعيا، الام تعيا، الخال يعيا، العم يعيا، الاستاذ يعيا، ولكن الزنقة ما تعياش. الزنقة تقول لك هل من مزيد، عامله شغل جهنم، هل من مزيد. هيا la débauche، مرحبا la débauche، مرحبا، هيا ونديكم العالم تاعي، ويدخلوا عالم واحد اخر. Après الاجرام، après و après و après و après. كاين اللي يدخل على الصاروخ، كاين اللي يحكموا عنده، كاين وكاين وكاين اللي يجروا عليه. يعني عبالك انسان يكون normal يجروا عليه، ما نحبكش، نكرهك، نخبي لك في طوموبيلتك بلاكيطه ونحطك في ستين داهية. كاينين انسان علاه يرد بالو وين يدور، يرد بالو l'entourage تاعو. ما كاش حاجة عباك الغدر، surtout الغدر اللي داخلين الحبس مساكن. عباك معدول. انا واحد الايام كنت نقول قبل ما ندخل الحبس كي كانوا يخرجوا في la grâce نقول اوه علاه يخرجوا، بصح كي دخلت الحبس شفت المحبسيه الداخل، تلقاه واش تلقاه ما يتقاسم معاك تريكو، يعطيك تريكو، يعطيك تكون جيعان، يعطيك الماكلة هذيك، يعطيك دخان. الحبس انت وكيفاش يا تتمشى هكذا تعيش انتيك الديفي، تعيش حياة ضنكا الداخل، parce que اسمه هو اعاده التربية. حبس فيه عالم ديالو واحد اخر اللي جيريوه حراس سجون، les officiers، يعطيك قانون يقول لك voilà سير بهدايا، c'est bon. ما سحقك تكون صاحبي، ما سحقك ما سحقش مشاكل، عندك قوانين طبقهم. انا قانون تاع الحبس طبقهم، فوت ايامك، عيش ايامك، c'est bon. ال déviés من يصراو بزاف مشاكل لا تحمد عقباها. نتوسوس من اليد هذه نقطعها، ويا لو كان تكون يدي. نتوسوس من هاد اليد كش ما فيها نقطعها، ويا لو كان تكون يدي، ما ندريتيهاش ولا بالعقاله ولا قطع. بالك دير confiance، واياك دير confiance من الاخر. ماشي زعما نقولوا وسوس قهري ولا، كون واعي. كاين فرق ما بين واحد موسوس وواحد واعي. عاد trois حاجة اللي على بالي بها الناس بزاف راهم يستناو فيها بالريق الناشف خويا، قسما لك الناس vrai راهم فرحانين بعد الثلاثة، ما تقدرش t'imaginer. انا عندي des statistiques وعندي كلش، وان شاء الله تكون هذه عدل ثلاثة تكون وناس بزاف يفرحوا. خليها بدينا شتي لهم يا خو. كاين ناس تبعهم، يا كاين هيك ماشي انا ندير لهم j'aime، كاين ناس دير لهم j'aime، يعني كاين فئة تحب هذا الشيء، خليهم يا خو. واش راح ندير لهم؟ انا نصبح ديكتاتوري، انا يعني نولي ديكتاتوري انا. الا انت كاين ناس تحب هذا الشيء، دير j'aime، تحب هاد المؤثرين والمؤثرات يعجبوهم. يعني انا مستر ابي انا حنضرب هاد المؤثرين ونضرب الناس اللي يشوفوهم. لا لا، انا ماشي ديكتاتور. شوفوهم، اعطيك واحد التعبير مجازي. في الهند كاين واحد الانسان قاعد ما يحبش لي، عنده واحد البقرة، عنده واحد البقرة، والبقرة هذيك يقول له يا البقرة انت هو الله تاعي، انت هو الهي. وهذا الانسان اللي يعبد البقرة هذيك كاين ناس كيما نقولوا كل واحد كيفاش يسير معاه. واش هو يدير هذا؟ يعبد بقرة. انا لو كان جيت في بلاصتهم، هاد السيد هذا اللي يعبد البقره، عباك واش ندير له؟ donc هو ما يفهمش، ما يفهمش، وراهو على قناعة باللي انه هذاك البقرة هو ربه. واش ندير له؟ ننصحو، نزيد له القرب. نعطيك هنايا واحد la remarque، اني في الشروق، هنا شروق نيوز راهي تتعرض لاكبر signal عرفاتو الشروق ملي تخلقت. الشروق راهي دايرة تيليطون، ياك دار تيليطون على اطفال غزة، راهم يتجمعوا لهم دراهم. ماشي كي راني نخدم فيها ولا الانسان كيقولوا خدمت مليح اصبت، راهي تتعرض لواحد ال signal عالم بها ربي، وعباك تروح لك page officielle، خسارة كبيرة. الناس هادوما اللي تقول لي مؤثرين ويخافوا يهضروا على فلسطين وكذا، معلوم يسينياليوهم، واذا سينياليوهم يروح لهم القوت، تروح لهم la publicité، يروحوا لهم دراهم، تروح لهم الاستحمار، يروح لهم بزاف امور، وكل واحد يعرف خوه. ودوكا الانسان حنا ربي سبحانه باش درنا la différence ما بين الانسان والحيوان، لانه الانسان يخمم، اما لا جميع واحد يخمم ويشوف شكون اللي راهو على حق وشكون اللي ماهوش على حق. محلمين ديزال نحبو الموت، انا هذاك خويا، هذاك خويا نحبو. موح في حاجة برك، موح عنده ال démarrage ما عندوش ال réflexe، شغل cardiaque démarrer يبدا غير يشاصي. بصح vrai انسان طيب، vrai حنين، vrai وطني. عباك الانسان قبل اي واحد تشوف السلالة تاعو، كيما موح باباه الله يرحمه c'est زرقو antiterroriste، كان antiterroriste بكري في التسعينات كي كانوا الرصاني طايروا وكذا، كان بابات موح في الغوابي والطين يحارب. و big dédicace لجميع انسان اللي كان antiterroriste يخدم، و big dédicace جميع انسان اللي حب تساير وخلص عليها غالية بالنفس والنفيس، و big dédicace لخويا محمد ديزاد اللي نحبو بزاف.